السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده باذن الله هنعمل مع بعض صينيه سمك سردين في الفرن بطريقه جميله جدا. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يصل حلقكم كل جديد. تابعوا معايا الفيديو. اول حاجه هنقول بسم الله. هنبتدي ان احنا نعمل مع بعض محلول النقع للسمك، بيطهره كده من الزفاره، بيخلي طعمه جميل جدا. اول حاجه ننزل بلتر من الميه ونعصر عليها ليمونه، ونبتدي ان احنا نحط قشر الليمونه بعد ما نعصرها ونحطها معانا في الطبق، وننزل عليها بمعلقه ملح، وننزل عليها بنص معلقه كمون، وننزل عليها بنص معلقه بهارات سمك جايبها من عند العطار لو متوفر عندنا، وانزل عليها بمعلقتين كبار من الخل. ميزه المحلول المائي اللي احنا عملناه للسمك ده بيديها طعم جميل جدا وبيعين الزفاره منها. ونبتدي ان احنا نعمل مع بعض الدقه. اكون مجهزه معايا 10 فصوص توم، وابتدي ان انا اجهز معايا الكبه بالشكل ده، وانزل عليها ب10 فصوص توم، وانزل عليها بحوالي 3 قرون فلفل، وابتدي ان انا انزل عليها بربع ربطه كزبره، وابتدي ان انا اقطعها بالشكل ده، وابتدي انزل عليها بطماطم مقطعه مكعبات صغيره بالشكل ده. ما ننساش نصلي على سيدنا محمد ونقول اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. بعد كده نبتدي ان احنا ننزل عليها بعصير ليمونه، وننزل عليها بمعلقه صغيره من الخل، وننزل عليها بنص معلقه ملح، وننزل عليها بنص معلقه كمون، وننزل عليها بنص معلقه بهارات سمك، ونبتدي ان احنا نضربها كويس جدا لغايه ما ينعم معانا بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين كده. خلاص الدقه جهزت معانا. نبتدي ان احنا نبشر الجزر بالشكل ده. الجزر هنا اختياري. سمك السردين من الاسماك المفيده جدا للجسم، بجد من الاكلات الجميله جدا، سهله وسريعه ما بتاخدش معانا وقت. نبتدي ان احنا نجهز مع بعض صينيه ان احنا ندخلها الفرن. نبتدي ان احنا نجيب البصل، وابتدي ان انا اقطعه شرايح بالشكل ده، واجيب الطماطم واقطعها شرايح بالشكل ده. نعمل ارضيه في الصينيه بالشكل ده، نخلص الكميه بتاعتنا كلها بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده اجيب معلقتين كبار من الدقه اللي احنا عملناهم للسمك، وابتدي ان انا احطها على الطماطم والبصل. وبعد كده ابتدي ان انا اجيب الجزر انزل بيها على تتبيله السمك، وابتدي ان انا احشي بيها السمكيه بالشكل ده، وابتدي ان انا ارص السمك عندي بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. وبعد كده اخد معلقتين كبار من الدقه، وابتدي ان انا افرش بيها على وش السمك، واجيب ورق لوري، وابتدي ان انا احط ما بين كل سمكه والتانية احط ورقه لوري، وابتدي ان انا اجيب شرايح الليمون، بس اهم حاجه ان احنا نعين البذر منها، وابتدي ان انا احطها ما بين كل سمكه والتانية، وندخلها الفرن على درجه حراره 180 تطلع معانا بالجمال ده. شايفين ما شاء الله جميله ازاي. وعملنا مع السمك السردين عملنا رز صياديه، وعملنا مع بعض السلطه الخضراء، وكمان حطينا الفلفل والليمون والزيتون اللي احنا خليناهم مع بعض. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لايك وشير، واشوفكم في فيديو جديد في حفظ الله.